طب برأيك هاي الرسالة اللي بعثها السيد رئيس الجمهورية إلى الكتل السياسية، برأيك تحمل تهديد مبطن؟ تهديد وإنذار ولوم وتأنيب وتقريع وتحذير إلى آخر المصطلحات اللي يمكن أن نسوق لغتنا العربية ما بعد التهديد. أكثر من التهديد، تمام دولا، لأن أصلا المهلة المقررة دستورا انتهت. شوف دولا حضرتك، فلا بد لرئيس وزراء أن يتدخل طبقا خلاهم مواجهة ويا الشارع والمتظاهرين. السلطة المقررة بالمادة 67 من الدستور. الدستور يقول رمز وحدة البلاد، مسؤول عن استقلاله، يسهر على تطبيق الدستور. هاي الامور كلها خلاها يجب ان يتدخل، يجب ان يعمل. بل بالعكس انا اراه قد تاخر في ابداء مثل هذا التحذير وهذا الانذار.